معنا. انت من فاس اخويا؟ آه. شنو جيتي كدير في كازا اليوم؟ انت خصك نقلب على راسي في شي خدمة ولا شي حاجه، ما نبقاش، فهمتي، ما نبقاش في فاس وما نبقاش مع مولين الدار. مولين الدار صافي، فهمتي، هما كرهوني، انا كرهتهم. باش انا كنبغي نفرض راسي بالله بعزي وبرجولتي، ولكن هما دابا المشكل اللي وقع لك مع العائله؟ اختي الخوادريه، فهمتي، دول البنيتات ديال هذا الوقت هذا تيبغيو واحد le système، وهذاك le système عاود حنا خوتهم الرجال ما يمكنليش نقبل منهم داك الشيء هذاك. تعيش هي هذاك الشيء اللي باغية، تزيار، تلبس حوايج في شكال. ما عجبكش الحال تشوف اختك؟ ما يعجبنيش اختي الحال، ما يعجبنيش. ضربتيها؟ ضربتها، دخلتها، جات الوالده، بقات كتنقر، حضرت يديا مورايا، بدا ضربتني راسي بالقصعه، قدم هو درت. شوفوا راسك، شوفوا، ضرباتك بقصريه راسك. اه ايوا. ما تقبلتيش هاد؟ ما تقبلتش. انت عندك 32 عام. و 93. و93. نعم. ضرباتك؟ ماشي دابا حتى حنا. واخا، فاش ضرباتك شنو درت؟ ضربتني اختي، خرجت لبرا مع ديك المغرب، بقيت جالس برا، الدم تيهبط، جات البرهوشه اللي هضرت عليها، بقات كتعنقني تتبكي وكذا وهذه ولات وبالتالي ولات صافي. المهم مشيت بعدت شويه، تكيفت كذا، جا في الليل نعس، في الصباح جيت هزت ال sac ديالي وجيت وقلت لها. الام ديالك شنو قالت لك؟ ما قالتش لك جلس وليدي؟ الوالده ما صافي. المهم من ذاك النكير هذاك بقى هكاك الى اليوم هذا، فهمتي، ما دابا ما تعيطوا عليا، ما تنعيط عليهم عليا هما. انت خرجتي من؟ خرجت اختي السبت، والسبت غدا ان شاء الله 8. غدا 8. هاد 8 ايام كي دوزتيها وانت ما مولفش الزنقه، ما مولفش؟ اش نقول لك اختي، الزنقة ما بقاش فيها، الزنقة ولا فيها بنادم كثار، فهمتي، المسخين كذا، ما يمكنلكش انت تكون واحد، الا بقيتي فيها غادي تزيد تكرفس. ولكن انا اهم حاجة باغي غير شي واحد نكريو شي خديمه اولا شي حاجه، فهمتي. واخا، كي دوزتي هاد 8 ايام، اول نهار غتبات في الزنقه، فين بتي؟ شنو؟ كاين اش نقول لك، بت في ولاد زيان، اول نهار بيت في ولاد زيان، 3 ايام في جديده. لا انت تطلب له تيهز فيك عيني بواحد الاهانة اللي ما يمكنلكش انت تفهمها. حنا ولاد التماره ماشي ولاد السعايه. يعني انت كدمر؟ لا اختي، تندمر في البني، في الجبال، فين ما في حارت، فهمتي، ود الفلاح. ولكن جاتني الظروف، ما يمكنلكش اختي. دابا اللي لامني ال sac ديالي حيد نفضلو جيابو، وقول له اخويا انا انت قدامي وانا تابعك. ولكن اختي راه ما كاينش اللي تيعذر في هذا الوقت، هذا الوقت هذه قصاحت بزاف. واش بنادم قلبو قصاح ما بقاش؟ بنادم قلبو قصاح، دابا بنادم تيبقى يشوف بحال شي تيوسخ طريق شي، فهمتي، قال له حوسه وحده كتخنش الشواري. ولكن هما يقدوا حاليا شنو يقولوا لك؟ يقول لك حق اخويا اللي باغي المركوب ندوك المركوب، شي اللي بغاو المركوب يدوك. دابا حنا شنو كنقول لهم؟ كنقول لهم قطعوا لي ورقة وخلوها لي عندي عند contrôleur، تكون غادي بحالاتي وكذا، غادي يعطيها لي. ولكن الناس اختي ما تتفاهمكش. واخا، شنو اصعب موقف وقع لك ملي خرجتي دابا؟